بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اليوم راح نحل مشكلة الصوت. طبعا أنا حليتها بطريقة ثانية عن طريق برنامج الاي اكسبلورر وبرنامج الكويك تايم وبرنامج الايتونز، ولكن بفضل الله استطعنا من حلها بطريقة مختصرة، هي عن طريق برنامج الاي فايل. طبعا نزل اي فايل من سيديا، برنامج اسمه اي فايل IFILE. تسوي سيرش بالسيديا IFILE، تنزل برنامج الاي فايل. طبعا ترجع لاخر شيء بالاي فايل، اول ما يفتح معك تضغط السهم اللي فوق مثلا هذا، ترجع لاخر شيء، تدخل على السيستم لايبراري لانش دايموندز. طبعا هذا اللانش دايموندز ندخل عليه، نبحث عن الملف اللي هو هذا الملف com.apple.iabd.plist. اوكي، نمسح عليه مسحة، نقول ديليت، نسوي له مسح. بعد ما نسوي له مسح نطفي الجهاز ونشغله، وترجع ان شاء الله باذن الله تنحل مشكلة الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.